السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في برنامج الحركة بركة والخاص بمساعدة كبار السن ومساعدين كبار السن. معكم أحمد سمير من فريق المهتمين بالسلامة العامة لكبار السن والحد من احتمالات الإصابة بفيروس كورونا، سلمنا الله منها جميعا. بنقدم لحضرتك الفيديو الأول من مجموعة الفيديوهات الإرشادية في كيفية ممارسة مجموعة من الأنشطة الرياضية المتنوعة والتي يستطيع كبير السن ممارستها داخل المنزل، والهامة جدا لتقوية المناعة اللي بدورها تساعد على محاربة فيروس كورونا. تعتبر هذه التمارين بديل رائع جدا للنشاطات الخارجية اللي كان متعود يعملها كبير السن قبل الحظر والحجر الاجتماعي المفروض في الوضع. من المعروف أن التقدم في العمر قد يضعف كفاءة الجهاز المناعي اللي بدوره قد يؤثر على القدرة على محاربة الأمراض المعدية زي فيروس كورونا. ولكن من الأخبار السارة أن الدراسات العلمية أثبتت أن تقوية العضلات تقوي الجهاز المناعي عن طريق الهرمونات التي تفرزها العضلات. ممارسة التمرينات الرياضية يحد بشكل كبير جدا من ضمور العضلات وتعب المفاصل التي قد يعاني منها كبير السن. هنبدأ دلوقتي بعرض تمرينات الإحماء والمرونة. المهم جدا لكبار السن يبدأوا تمرينهم الرياضي بعملية الإحماء وتمرينات المرونة، وده ممكن يكون من 10 ل 15 دقيقة. ده بيساعد على نشاط الدورة الدموية وتدفق كمية أكبر من الأكسجين للعضلات وزيادة مرونة الجسم عن طريق شد العضلات، وبالتالي ده بيقلل بشكل كبير جدا احتمالات الشد العضلي أو الإصابة. وزي ما احنا شايفين في الفيديو التمرينات المعروضة كلها معروضة في وضع الجلوس، على افتراض أن الطبيب قد أوصى كبير السن بعمل تمرينات المرونة في وضع الجلوس. ده بيكون آمن جدا لكبير السن لممارسة الرياضة. اعمل تمريناتك بمنتهى الهدوء، وما تنساش ان من الضروري استشارة طبيبك في نوعية التمرينات المسموح بيها واللي تناسب حالتك الصحية. ولو في اي لحظة وانت بتعمل التمرين شعرت بتعب او ألم، وقف التمرين في الحال. من الضروري ان يكون الكرسي ثابت في الارض، الظهر يكون بشكل عمودي على قد ما نقدر، وان يكون بأذرع، يكون الكرسي بأذرع. الدراعات دي هتساعدك جدا على عمل كتير من التمارين خصوصا تمرينات الأرجل، وهتساعدك على القيام والجلوس. إذا كان كبير السن يستطيع الوقوف، فمن الممكن أن يمارس تمرين الضغط وهو واقف ويسند على كرسي عشان يكون التمرين آمن جدا وسهل بالنسبة له. ممكن يعمل تمرين الضغط وهو ساند على ظهر الكرسي، أو وهو ساند على يد الكرسي، أو نفس التمرين وهو ساند على مقعد الكرسي. إذا كان كبير السن يستطيع الجلوس على الأرض، فمن الأفضل استخدام المرتبة الرياضية أثناء ممارسة هذا النوع من التمرين، بحيث نضمن أن مفيش أي تأثير سلبي أو ألم يحدث على المفاصل أو العضلات، وتساعد على عمل التمرين بشكل أسهل وأفضل. ممكن يعمل التمرين يكون التحميل إما على اليد أو على الأصابع إذا استطاع ذلك. إذا كان كبير السن يفضل أن يمارس التمارين وهو جالس، أو أن طبيبه قد أوصاه بذلك، فممكن أن يمارس تمارين شبيهة بتمارين الضغط، وذلك باستخدام كرسي آخر لمساعدته لعمل التمارين. وقد يستعين بمساعدة لتغيير اتجاه الكرسي إذا لزم الأمر، وممكن أن يسند على ظهر الكرسي أو ذراع الكرسي أو المقعد. إذا كان كبير السن ليس لديه دمبلز أو أثقال أو أدوات مشابهة، فمن الممكن أن يستعيض عنها بأفكار أخرى، على سبيل المثال أكياس الأكل. ويمكن أن يضع أكياس الطعام في كيس ويربطه على إيده، وقد يستعين بمساعده لربط الكيس على إيده، وبكده يكون عنده بديل رائع جدا للدمبلز يقدر يمارس بيه التمارين المختلفة للأذرع والأكتاف والصدر. ممكن طبعا يبدأ بأوزان قليلة
وبالتدريج يزود وزن الأكياس. بديهي طبعا إن لازم يكون وزن الأكياس متساوي، يعني الإيد اليمين زي الإيد الشمال. طيب لو كبير السن عايز بديل للبار الحديد بوزن يناسب سنه، ممكن جدا زي ما احنا شايفين انه يستخدم خدادية او مسند كنبة الانشورة. طبعا بالنسبة للرجال لازم ياخدوا الاذن الاول من زوجاتهم علشان ممكن تكون العواقب جسيمة. ويمسك كبير السن من طرفي المسند ويبدأ يمارس التمارين المختلفة زي الباي، الصدر، الجذع. ممكن جدا يثبت المسند في وضع معين لعدة ثواني. بشكل عام زي ما شفنا فالحركة البسيطة مثل القيام والجلوس، المشي في المنزل، صعود ونزول السلم، عدم الجلوس على الكرسي فترات طويلة بيكون ليها تأثير كبير جدا جدا لكبير السن. طبعا ده في تقوية كفاءة الرئة والقلب والصحة العامة. وبنفكرك انك لازم تستشير طبيبك في التمارين المسموح بها واختيار افضل التمارين المناسبة لك. وما تنساش ابعد عن الضغوط النفسية، كل كويس، نام كويس. وعشان نقلل من مخاطر فيروس كورونا بنفكر حضرتك بالآتي: غسل الأيدي باستمرار، لبس الكمامة، الكحة في الكوع، ابتعد عن لمس الأعين والأنف والفم، تجنب بقدر الإمكان التجمعات الاجتماعية والأماكن المزدحمة، تجنب الاقتراب من المرضى، نظف وعقم باستمرار الأسطح المعرضة لللمس.